السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في العرض اللي بدا بدخول جونتر للحلبه، وقال ان انا لسه البطل وعندي يعني حاجات عايز اتكلم عنها للمستقبل وعايز انسى الماضي، والمستقبل بالنسبه لي هو داميان بريست، وعايز اتكلم عن داميان بريست. قبل ما يكمل كلامه دخل داميان بريست وقال له لو عايز تتكلم عني اتكلم في وشي، ولو ان انا عارف انت هتتكلم عني وتقول ايه، هتقول عني ان انا جاي من الشارع ومحدش علمني زيك وما خدتش الامكانيات اللي انت خدتها يا جونتر. عارف كل ده انت هتقوله عني، لكن انا عارف في الاخر ان انت شاكك ان انت ممكن تقدر تكسبني، انت ما تنساش ان كودي رودز غلبك وثبتك، وانا عارف انك قوي، لكن لولا اني فين بالر قلب عليا وخاني ما كنتش هبقى واقف دلوقتي مش بطل، كان زماني لسه بطل للعالم الوزن الثقيل. فدخل جونتر وقال لي داميان بريست انت ازاي بتشكك في جونتر؟ جونتر غلبك قبل كده وعايزك تخرج من الحلبة دلوقتي علشان لو لعبك او لما يلعبك تاني هيغلبك تاني. فشفنا جونتر بيمسك المايك من لودفيج كايزر. لودفيج قال له لا انا مش هسيبه يتكلم عنك بالطريقه دي. شفنا داميان بريست بيضرب في لودفيج كايزر، وفي الاخر خرج جونتر من الحلبة. حاسس ان جونتر عنده يعني شك في نفسه ومش قادر ان هو ممكن يعمل حاجه زي كده، والاول مره بحسها مع جونتر بصراحه ضد المنافسين اللي فاتوا اللي لعبهم. مش واثق في نفسه، يعني جونتر ما عندوش ثقه في نفسه، وده بسبب حاجه انا توقعتها اصلا في توقعات كراون جول قبل الماتش بتاع كودي رودز ضد جونتر. قلت ان ما ينفعش اي من الاثنين يخسر بطريقه نظيفه لان هيأثر على شكل البطل، وده فعلا اللي حصل لما جونتر خسر من كودي رودز ويأثر على جونتر. فهنشوف الفترة الجاية ايه اللي هيحصل. بعد كده نروح لخلف الكواليس، لقاء مع دامج كنترول. ايو سكاي بتقول ان انا جاهزة لليف مورجان، لكن لسه عندنا النهاردة حاجات لازم نتولى امرها الاول. فجت داكوتا كاي رجعت بعد اصابة 3 اشهر وقالت ان انا مش ناسية اللي عملوه فيا سونيا ديفيل وزوي ستارك وشينا بيزلر، انا جاي عايز اعرف الكل ان دامج كنترول هو الاقوى. فبصراحة كويس عودة داكوتا كاي، واكيد هتكون مفيدة في العروض الجاية. بعد كده نشوف خلف الكواليس كوفي كينغستون بيتكلم مع ارتروث، بيقول له شكرا ان انت ساعدتنا قبل كده، لكن انا اسف ان انا ما قدرتش اساعدك بعدها لان اكزيفير وودز طلب مني ان احنا نركز في فريقنا وما قدرتش اعمل كده. فجه اكزيفير وودز طبعا بيقول له انت بتتكلم في ايه. المهم شفنا ان بيت دان جه بيسال ارتروث بيقول له انت كنت بتناديني ايه. فشفنا ان كوفي كينغستون وقف لبيت دان وقال له مالكش دعوه بارتروث. شفنا طبعا ان اكزيفير وودز متضايق ومش عايز كوفي يقف او يدخل نفسه في مشاكل، فسابهم ومشي. وكوفي قال لي بيت دان ايه رايك تلعبني النهارده في ماتش. بعد كده نشوف ماتش تكتيم ما بين دامج كنترول ضد بيور فيوجن كولكتيف، اللي ممكن نختصر الاسم الطويل ده مثلا نقول BFC. فشفنا ماتش كويس بينهم، شفنا في النهايه فوز دامج كنترول وعوده داكوتا. يعني اعتقد ان هي لازم هتكون مفيده، لاني شايفين في الفتره الاخيره ان بيضيفوا القاب جديده لقسم السيدات، فاعتقد ده هيستغلوا السيدات الفتره الجايه استغلال كويس. لكن للاسف ما اعلنوش في العرض ده ان في لقب جديد. انا كنت متوقع ان ممكن يعلنوا لقب للقارات للسيدات الاسبوع ده، لكن ما اعلنوش. فهل هيكون لقب الولايات المتحده في سماك داون فقط، ولا هنشوف فعلا الفتره الجايه لقب للقارات في عرض الرو؟ لحد دلوقتي لسه ما اعلنوش اي حاجه. بعد كده نشوف خلف الكواليس جيمي اوسو وجاي اوسو وسامي زين. شفنا سامي مختلف مع جيمي، لكن في النهايه جيمي قال لهم احنا محتاجين شخص خامس او عضو خامس في الفريق علشان وور جيمز، وخلاص اكدوا ان وور جيمز هيكون 5 ضد 5. فجاي اوسو قال ان احنا ما عندناش صحاب في رو ولا سماك داون. سامي زين قال لهم ما تقلقوش انا عندي حد ممكن ينضم معانا، وسابهم ومشي. تفتكروا مين العضو الخامس في فريق البلاد لاين القديم والجديد؟ في كذا حد ممكن يعني ينضم لهنا وهنا. مثلا ممكن زيلا فاتو ينضم للبلاد لاين الجديد، ممكن زاروك بس ما اعتقدش انه هيكون فاضي في سرفايفر سيريز، ممكن كودي رودز، ممكن كيفن اوينز. ده انا شايفها بصراحه ممكن تحصل. يعني ممكن كودي رودز
ينضم ليه فريق سامي ورومان، وعلى اليمة التانية كيفن اونز ينضم لفريق سولو، لان كيفن اصلا كده احنا عارفين ان هو يعني صاحب سامي زين، فممكن كيفن يزعل ان سامي راح فكر في كودي وما فكرش في كيفن، فممكن يقف في الفريق التاني. هنشوف ايه اللي يحصل. احنا طبعا شفنا قبل كده، انا شفت ان كودي رودز نزل من فترة يعني جدوله للفترة الجاية. في الجدول بتاعه ما كانش مكتوب سرفايفر سيريز، ان هو يحضر سرفايفر سيريز. هل ده لسبب انه علشان القصة وان لسه ما جابوش سيرة كودي رودز ومش عايز يحرق القصة ان هو ينضم في سرفايفر سيريز، ولا بسبب ان هو فعلا مش هيحضر العرض تماما ومش هيكون في سرفايفر سيريز؟ فاحنا لحد دلوقتي متاكدين ان كودي مش هيدافع عن لقبه في سرفايفر سيريز، لكن هل هينضم لفريق رومان ولا لا؟ الله اعلم. اكتبوا لي تحت مين شايفين العضو الخامس للبلاد لاين القديم والجديد اللي ممكن نشوفهم الفتره الجايه. بعد كده نروح لماتش ما بين كوفي كينغستون ضد بيت دان. شفنا اثناء الماتش ان اكزيفير وودز بيضرب بيت دان من غير ما الحكم يشوف. بعدها نزل كوفي كينغستون بيقول لي اكزيفير وودز انت ايه اللي عملته ده؟ انا طلبت منك ما تتدخلش في الماتش. وبداوا ان هم يتخانقوا مع بعض لحد ما خد بيت دان الوقت المناسب علشان يرتاح، وقدر في الاخر بيت دان يفوز في الماتش. بعد الماتش شفنا خناقه ما بين اكزيفير وودز وكوفي كينغستون، وشفنا كوفي بيزق اكزيفير وودز في الاخر. فبسبب الخلاف ده يعني كله واضح، موضوع واضح وصريح ان نيو داي هينفصلوا، واللي اتمنى ما يحصلش. اتمنى بيج اي يرجع ويحل الموضوع، اتمنى بصراحه، مش عايز نيو داي ينفصلوا. بعد كده نروح خلف الكواليس للجاجمنت داي. شفنا فين بالر بيقول لدومينيك ميستيريو بعد اللي انت عملته الاسبوع اللي فات جونتر هيلاعب داميان بريست. فاختلفوا الاثنين مع بعض واتخانقوا فين بالر ودومينيك ميستيريو. في النهايه فين بالر قال لدومينيك ايه رايك تلعب انت وكارليتو الاسبوع الجاي ضد ذا وور ريدرز بدالي انا وجي دي ماكدونا؟ فدومينيك قال له تمام ومشي. حاسس ان فين بالر يعني واخد جنب لوحده في الجاجمنت داي ومش همه الا نفسه، يعني مش فارق معاه اي حد من الجاجمنت داي واي علاقه ما بينه وبين يعني اعضاء الجاجمنت داي، همه نفسه فقط. حتى لو لاحظتوا الاسابيع اللي فاتت مركز على لقب القارات، لقب العالم الوزن الثقيل عايز يفوز بيه، وغير كده مركز مع القاب التكتيم. فواضح جدا ان فين بالر مش فارق معاه اي حد اصلا في الجاجمنت داي. خلف الكواليس شفنا برونسون ريد ماشي ووراه واقف جاي اوسو بيحاول يتكلم مع ري ميستيريو عايز يضمه للفريق بتاعهم، لكن ري ميستيريو رفض وقال له لا ومشي. بعد كده نروح خلف الكواليس او برومو من جيد كارجيل وبيانكا بالير بيقولوا ان احنا من ساعه ما فزنا بالقاب التكتيم بتاعتنا محدش قادر علينا، وده اللي هنعمله فعلا النهارده لما نفوز على ليف مورجان وراكيل رودريجيز. بعد كده دخل برونسون ريد للحلبه وقال ان سيس رولينز منافس قوي لكن انا مش منافس، انا وحش، واي حد هيقف او هيحاول يقف ما بيني وبين سيس رولينز هدمره. يا سيس لو عايز تنتقم مني تعالى ادخل دلوقتي. فدخل سيس رولينز وبداوا الاثنين يضربوا في بعض ويدمروا في بعض. الامن حاول يفصل ما بينهم لكن معرفش. شفنا في النهايه الحكام دخلوا وفصلوا ما بينهم بالعافيه. شفنا بعد كده خلف الكواليس سيس رولينز بيقول لادم بيرس انا عايز ماتش ضد برونسون ريد. قال له انا زهقت منكم انتوا الاثنين، هتلعبوا ضد بعض الاسبوع الجاي وخلصوني من الموضوع ده. جه بعد كده سامي زين لسيس رولينز بيقول له انا عارف ان ما بينك وبين رومان خلافات كتير، لكن انا اعتقد ان انتوا في الاخر اخوات مهما حصل ما بينكم، وانا فاكر او انا معتقد ان انت هتكون الشخص الخامس معانا في الفريق. سيس رولينز قال له انا معتقد ان انت فقدت عقلك، يعني انت مجنون. رومان رينز انا عمري ما يعني هلعب معاه تاني، وانا عملت كتير جدا وقفت كتير جدا قدامه علشان ادمر الطاغية ده، فعمري ما هنضم معاكم دلوقتي واساعد ان انا ابنيه تاني. فانا يعني بقدر العرض بتاعك يا سامي لكن انا مش هقبل بيه، وانا ما كنتش متوقع ان انت بالذات تنضم لرومان رينز تاني، هو بيستغلك دلوقتي. فرمية كويسة كده على سيس رولينز. اي نعم سيس مش هينضم لفريقهم لكن بيحاولوا يفكرونا بين اللي كان ما بين سيس ورومان من ايام فريق ذا شيلد واللي حصل بعد كده في يعني السنة اللي فاتت او السنتين اللي فاتوا. وبصراحة رومان رينز في الثلاث سنين اللي فاتوا يعني خلى المصارعين في الروستر كله مش طايقين يسمعوا اسمه اصلا ومش عايزين يعني يتحالفوا معاه. فصعب جدا نلاقي حد عايز يقف مع رومان اليومين دول. بعد كده نروح للماتش ما بين داميان بريست ضد لودفيك كايزر. شفنا في النهايه فوز داميان بريست بالماتش. بعد الماتش على طول دخل
جونتر وقف على المدخل وبص لداميان بريست. بعد كده نشوف خلف الكواليس واقف لقاء مع برون بريكر، بيقول ان انا هنا في WWE عايز ازود الالقاب بتاعتي، وكنت عايز اكسب لقب WWE سبيد، لكن لولا شيمس اتدخل ما كنت كان زمان دلوقتي كسبت. جه شيمس وقال له انت بتفكرني بنفسي وانا صغير، لكن انت مغرور وعندك غرور كبير، وايه رايك تلعبني الاسبوع الجاي على اللقب بتاعك يا برون؟ برون بريكر قال له انا جاهز يلا بينا. شيمس قال له نضف لي اللقب بتاعك علشان اخده منك الاسبوع الجاي. وشفنا جيمي اوسو بيجي لبرون بريكر بيقول له عندك وقت انا عايز اتكلم معاك. برون قال له عندي وقت. فالليله كلها بتاع الرو اصلا يعني متمحوره حول ان هم بيدوروا على عضو خامس للبلاد لاين. انا ممكن اسمي الفيديو اصلا البحث عن العضو الخامس، من كتر ما كل شويه واحد يدور عن عضو جديد. وطبعا شفنا جيمي رايح لبرون بريكر هيل. فليه جيمي رايح لهيل؟ هو اي نعم جيمي اوسو عنده انطباعات هيل الفتره الحاليه، لكن في الاخر ده مش هينفع ينضم مع مجموعه فيس يعني. لكن هنشوف ايه اللي هيحصل بعد كده. نشوف خلف الكواليس ذا ميز و ذا فاينل تيستمنت بيسالوه انت كنت فين؟ قال لهم انا ماليش علاقه بوايت 6 وانا بره الموضوع ده، انا اروح اطلب اجازه من الشغل. فكارين كروس قال له لا انت لسه ما قلتليش على المعلومات اللي انا عايزها، وايت 6 فين؟ هم فين؟ قول لي مكانهم. ذا ميز قال له انا ما اعرفش. راح جايين ساحبينه ليه لحلبه ودخلوا الوايت 6، وطلع في الاخر ان ده كله كمين علشان الوايت 6 يدخلوا للحلبه. بعد ما دخل الوايت 6 شفنا ذا ميز بيضرب ايريك روين بالكرسي، ووقف مع ذا فاينل تيستمنت ذا ميز في الاخر، والاثنين بداوا يضربوا في بعض المجموعتين لحد ما شفنا في الاخر فاينل تيستمنت بيضربوا وايت 6 وبيخرجوا من الحلبه. وفي الاخر قعد يضحك انكل هاودي على اللي هيحصل لهم الفتره اللي جايه. فذا ميز الاسبوع اللي فات كنت قايل ان انا هو صعبان عليا من اللي بيحصل له فيه يعني لما الوايت 6 خطفوه، لكن باللي عمله النهارده ده يستحق اللي هيحصل له الفتره الجايه. وكده خلاص يعني العداوه واضحه، وايت 6 ضد ذا فاينل تيستمنت، وهتكون عداوه كويسه. وطبعا موجود معاهم يعني نيكي كروس وسكارلت. العداوه دي اصلا كان كارين كروس نفسه فيها ايام ما كان بري وايت عايش، كان طالب او نفسه ان هو يلعب ضد بري وايت وضد الجماعه بتاعته، لكن حصلت اخيرا دلوقتي بقياده بو دالاس. خلف الكواليس شفنا سولو سيكوا بيقول لي سيث رولينز انت شفتك ان انت مش عايز تنضم لفريق رومان رينز، فانضم معانا احنا لفريقنا. سيث رولينز قال له اي نعم انا مش هنضم لرومان رينز في حياتي تاني، لكن عمري ما هنضم لواحد عايز يبقى زي رومان رينز، ومشي سيث رولينز. فزي ما قلت الليله كلها عباره عن البحث عن العضو الخامس لفريق البلاد لاين في وور جيمز. فسولو من هنا بيدور، واليمة التانية جيمي وجاي وسامي زين بيدوروا على عضو خامس. واعلنوا ان عرض الرو جاي هيكون في ماتش ما بين سيث رولينز ضد برونسون ريد، وماتش على لقب القارات ما بين البطل برون بريكر ضد شيمس. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش على القاب التكتيم للسيدات ما بين الابطال بيانكا بلير وجيد كارجيل ضد ليف مورجان وراكيل رودريجيز. شفنا ماتش كويس بينهم، في النهايه فازوا جيد كارجيل وبيانكا بلير. بعد الماتش على طول ما خلص جت نايا جاكس وضربت الاثنين. بعد كده طلعت نايومي حاولت ان هي تساعد جيد وبيانكا، لكن نايا ضربتها. بعد كده دخلت ايو سكاي ضربت نايا جاكس. بعد كده طلعت تيفاني ستراتن واتضربت من ايو سكاي. بعد كده جت راكيل رودريجيز حاولت تضرب ايو، لكن جيد وبيانكا ضربوها واتجمعوا كلهم على نايا جاكس وضربوها وخرجوها بره الحلبة. وقفوا في النهاية بيانكا بالير، جيد كارجيل، نايومي وايو سكاي. واعتقد كده يعني تلميحات ان هم بيبنوا لماتش وور جيمز للسيدات لاول مره في التاريخ. ده اعتقد اللي بيحصل دلوقتي، الاربعه دول ضد الاربعه دول. واعتقد ان ممكن لو هيلعبوها 5 ضد 5، لو يعني عايزينها 5 ضد 5 زي الرجاله، ممكن يضيفوا بيلي للفريق. فلسه ما نعرفش ايه اللي هيحصل، ما اعلنوش اي حاجه عن وجود وور جيمز للسيدات. بس شكل اللي بيحصل ده ان كلهم مع بعض وداخلين في قصه واحده، شكلها بيقول ان رايح لي وور جيمز للسيدات. فهنشوف ايه اللي هيحصل. المهم اكتبوا لي تحت في التعليقات مين العضو الخامس، لان الفيديو كله بيتمحور حوالين الموضوع ده، مين العضو الخامس في البلاد لاين القديم والجديد. وكان عرض الرو
يعني جيد. النهارده تقييمي ليه هو 7/10. الأهم هو تقييمكم تحت في التعليقات، وما تنسوش تشتركوا في القناة لو مش مشتركين. عايزين نوصل ل 13,000 مشترك في أسرع وقت. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.